كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي، يلا نحكي. رحت على البيت، بالبيت لقيت امي عم تنقر كوسة. انا مسكتها من الفستان، ما انا صغير، صرت اشدها هيك، يما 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 مالك، يما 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 مالك. تركت اللي هاي، بتقول لي مالك شو في؟ بتقول لي يما كيف بصير الواحد انسان؟ ايه حطت هيك، عزا عليك ما انت انسان. قلت لها شو عرفني؟ عمو ابو علي شافني وقال لي انت لازم تصير انسان. هسه امي كيفت، قالت لي انسان يعني تصير تتعلم وتحب المدرسة وتروح على المدرسة وتصير شاطر، وهيك بصير الواحد انسان. قلت لها هاي امي عم تكذب علي، هي عم تحكي علي عشان هيك، عشان اصير احب المدرسة. ما بديش احب المدرسة، انا ما بحبش المدرسة، بديش اروح على المدرسة، انا لحالي بدي اعرف كيف يصير انسان. وانا هيك رحت على الاوضة تاع هيك، ولا لقيت اخوي عم بيحضر رامبو. بتعرفوا رامبو هذا اللي بقتل هيك وبكسر الدنيا؟ مستر، وعم بكسر هيك. طلعت عم بحضر هيك، ولا وهذا الزلمة هيك رابط هون هيك على راسه وهيك عضلات، وعنده هيك الشبريه، بتعرفوا الشبريه هيك اللي بتشقوا فيها، حاطها هيك ماشي هيك. قلت خنجر، ولا بطلع هيك عليه، ولا وهذا الزلمة هذا هو اكيد الانسان. اذا انا بصير زيه قوي يمكن هيك انا بصير انسان. شو بدي اعمل؟ رحت انا بحبشتك بالاواعي، لقيت فانيلا، لبست فانيلا هيك وجبت شريطه من هيك وربطتها على راسي، وكان في ابوي معلق على الحيط خنجر هيك شبريه، اخذته هيك وحطيته هون بالقشاط ونزلت على الشارع. انا الانسان، انا القبضاي، انا اقوى واحد في العالم. ومشيت هيك، ولا مين جاي من بعيد؟ سميرة ام شعري مكنفش. اسا مسكتها، اتخبت لها، قلت اسا دا تشوف. تخبيت هيك ورا الحيط وهي ماشي هيك، ماشي ماشي ماشي، وانا نطيت عليها، مسكتها هيك من جنب، صارت تصيح فلتي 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 فلتي. قلت شو فلتي؟ انا الانسان، انا اقوى واحد. شو انسان فلتني، انا بخافش منك. طيب. سحبت الشبريه والخنجر، قلت لها انا ما تخافش. ضربتها باجرها، نزل الدم، خفت، صارت تبكي سميرة، وانا مش عارف ايش بدي اعمل. شو عملت؟ عورتها، ايش اعمل؟ ولا اجى عم ابو علي، لا شو اللي عملته هيك؟ هذا مش عمل انساني، هذا بس الحيوانات اللي بيعملوا هيك. ايه يعني رامبو مش الانسان؟ كيف الواحد بصير انسان؟ وتركت اني عم بحطوا هيك دواء على اجرها لسميرة، وانا صرت اركض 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 اركض، هربت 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 بعيد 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 بعيد، عشان ادور على كيف الواحد بصير انسان. صارت الدنيا ليل عتمي، وانا بعدت عن البلد، بطلت اعرف وين ارجع. وشو صار؟ بنكمل بعدين. خلينا نعزف على السمسمية. اشي ببكي، بعرف ابكي؟ ايش صار؟ شكرا لكم انكم حضرتوا كمان حلقة من كان يا مكان، نحكي ولا ننام؟ طبعا نحكي. عشان تحضروا كمان حلقات اكبسوا على ال subscribe او على ال like، وهيك بتصير تصلكم الحلقات وتحضروا اكثر واكثر. والى اللقاء في قصة جديدة احلى من الاولانية. الى اللقاء. مين ولا مين ولا مين؟